مشاهدينا الكرام، مساء الخير، اهلا وسهلا بكم في نشرتنا الجويه لليوم الاربعاء 26 سبتمبر 2018. مجموعه من التغييرات ميزت الوضع الجوي منذ ال 24 ساعه الفارطه، تكونات رعديه بالمرتفعات الغربيه لبلادنا اللي ساهمت في نزول كميات نسبيا طيبه من الامطار، واعلى كميه تم تسجيلها كانت 50 ملم ببير الحفي من ولايه سيدي بوزيد. الامطار شملت اقصى شمال بنزرت كما حكينا خلال نشرات الفارطه، على كميه سجلناها كانت 21 ملم بتنجه. بالنسبه لبقيه الولايات القيروان، القاسرين، سليانه، الجندوبه وايضا باقي الكميات كانت ضعيفه الى متوسطه من مليمتر وحيد الى 13 ملم، انما سجلنا تاخير نسبي في وصول التقلبات الجويه اللي قلنا باش تكون شديده الفعاليه واللي هي متواجده عرض سواحلنا الشرقيه. توقعنا خلال 24 ساعه الفارطه باش تشملنا اخر الليل، انما كما قاعدين نلاحظوا من خلال تسلسل لسوال القمر الاصطناعي هي تقريبا شملتنا خلال فترة ما بعد الظهر. بالنسبة لنهار اليوم ببقية الجهات السماء تميزت بظهور مجموعة من السحب اللي كانت أحيانا كثيفة، رافقتها نزول بعض الأمطار المتفرقة بمناطق الشمال. ومميزات الوضعية الجوية الحالية نجموا نلخصوهم في مركز حركي أول منخفض للضغط الجوي متواجد على المنطقة الشرقية للبحر الأبيض المتوسط، وأيضا تواصل تدافع الكتل الهوائية الباردة على بلادنا واللي هي قادمة من أوروبا الشرقية مرورا بشرق البحر الأبيض المتوسط. تباعا لذلك وضعية جوية تطلب منا نصيب من اليقظة من حيث هطولات الأمطار، الكميات اللي نتوقع باش توصل حتى ل 60 ملم بالمناطق الساحليه الشرقيه لبلادنا. نحكي على جهه الساحل، سوسه، المنستير، المهديه، ايضا صفاقس، قابس ومدنين. بالنسبه لبقيه الجهات نتوقع فعاليه الامطار باش تكون ضعيفه الى متوسطه. اليوم عشنا تراجع طفيف في درجات الحراره واللي يعتبر عنصر ثانوي فيما يخص درجات الحراره. اليوم كانت من بين 21 ل 26 درجه بالشمال بالمرتفعات وايضا قرب السواحل. اليوم سجلنا 25 بتونس العاصمه، في حين تراوحت من بين 28 33 ببقيه مناطق البلاد. فعاليه التقلبات الجويه بالنسبه للساعات القادمه تبقى متواصله كما كنت نحكي. فيما يخص درجات الحراره نتوقع الليله باش تكون في مستوى 17 بالمرتفعات، من بين 19 23 ببقيه مناطق الشمال والوسط وبالجنوب. ممكن نسجلوا ارقام من بين 23 الى 27 درجه، والجانب الحركي يطلب منا اليقظه. نحكي على شده وفعاليه الرياح قرب السواحل واثناء ظهور الخلايا الرعديه واللي سرعتها تتجاوز مؤقتا حتى 80 كم في الساعه، مع ظهور دوير رمليه محليه بالنسبه لبعض ولايات الجنوب. يوم الغد ان شاء الله معنيين بفتره تصحو نسبي، ظهور مجموعه من السحب العابره باغلب مناطق البلاد، وتتكثف بصفه تدريجيه بالسواحل الشرقيه لبلادنا، تكون مرفوقه ببعض الامطار اللي تحافظ على الطباح الرعدي. ما نتوقعوش باش تكون عندها فاعليه كبيره. فيما يخص درجات الحراره القصوى يوم الغد ان شاء الله نتوقعوا باش تكون في مستوى 26 في تونس العاصمه، 25 في نابل، 26 في قليبيه، 24 في زغوان. بالنسبه لاقصى شمال في بنزرت تقريبا في اواسط العشرينات، كيف في تبرقه نتوقعوا 26 بباجه، 27 في جندوبه، بسليانه 22 23 بالكاف اقل بتاله 18 درجه، 27 بالقيروان. بالنسبه لجهه الساحل نتوقعوا 25 درجه، 25 بالمنستير، 26 بالمهديه بعاصمه الجنوب صفاقس. الحراره القصوى في مستوى ال 25 سيدي بوزيد، 25 ايضا، 21 بالقاسرين مناطق الجنوب الغربي. نتوقعوا 26 بقفصه، 30 بتوزر، بقبلي تصل الحراره القصوى الى مستوى 29، 26 بقابس وببقيه مناطق الجنوب الشرقي للبلاد بجزيره جربه. نتوقعوا 25 ايضا بمدنين وبتطاوين وبرماده. والجانب الحركي يبقى ايضا مميز الوضعيه الجويه، نحكي على تواصل شده الرياح خاصه قرب السواحل. بالنسبه للملاحه والسيل البحري يتواصل الاعلام بهبوب رياح قويه ساري المفعول. فيما يخص سواحلنا الشماليه الرياح تكون اساسا من القطاع الشرقي، سرعتها من بين 25 الى 30 عقده بخليج تونس، واقل بالنسبه لمنطقه سيرات تكون من بين 15 الى 25 عقده. البحر يكون شديد الاضطراب بخليج تونس ومتموج الى مضطرب بالنسبه لمنطقه سيرات. بالنسبه للسواحل الشرقيه للبلاد من خليج الحمامات وصولا لخليج قابس الرياح تكون شماليه الى الشماليه الشرقيه، سرعتها من 25 الى 30 عقده وتتجاوز ال 45 عفوا اثناء ظهور الخلايا الرعديه، والبحر يكون شديد الاضطراب مع ظهور امواج متقاطعه. كالعاده ندوكم فكره حول حالة الطقس ببعض المدن والعواصم الاجنبيه. نواكشوط سماء صافيه مع حراره نسبيه مرتفعه 42 درجه، نتوقع ظهور بعض السحب بالمغرب الاقصى، سماء صافيه بالجزائر 27، نزول الامطار بطرابلس 24 درجه، 41 بالخرطوم، سماء صافيه بالقاهره والحراره تكون في مستوى ال 34، نتوقع 42 بالمدينه المنوره، 39 بمكه المكرمه، طقس صافي بالدوحه بابو ظبي وبمسقط. بالنسبه للكويت حراره نسبيه مرتفعه 42 ايضا ببغداد، طقس مشمس بدمشق ببيروت وبالقدس الشريف 29 درجة، بإسطنبول نتوقع ظهور مجموعة من السحب الكثيفة 20 بأوروبا، 27 بروما، 22 بفيينا، سماء صافية بجنيف، أيضا بأمستردام، ببروكسل، باريس 26 درجة، 24 بمارسيليا، 23 بلندن، 28 بمدريد، ونزول بعض الأمطار المتفرقة
بلا شبونه. تطور الوضع الجوي خلال الفترات القادمه، مازلنا معنيين بنزول بعض الامطار المتفرقه بالسواحل الشرقيه للبلاد، وين يكون الطقس كثيف السحب. ببقيه الجهات نتوقعوا ظهور بعض السحب العابره اللي مش باش تكون عندها تاثيرات كبيره. فيما يخص الجانب الحركي، الرياح تتواصل في اغلبها من القطاع الشمالي على كامل البلاد، سرعتها تقريبا توصل الى مستوى 50-60 كم في الساعه. بالسواحل الشرقيه بالنسبه لبقيه المناطق تكون ضعيفه الى معتدله، البحر يكون شديد الاضطراب بالسواحل الشرقيه، مضطرب بالشمال ومع هبوب رياح الشمال. ان شاء الله باش تكونوا معنيين بتراجع نسبي في درجه الحراره. فيما يخص الارقام ان شاء الله باش تكون ما بين 25 ل 30 في اغلب الجهات، واقل حتى بالمرتفعات الغربيه في مستوى 23. مؤشرات استقرار وصحو نسبي يوم السبت، نتوقع ظهور بعض السحب واللي تكون اكثر كثافه بولايات الشمال. فيما يخص الجانب الحركي، تتنقل التيارات الهوائيه اللي تكون من القطاع الغربي ضعيفه الى معتدله، وسرعتها تصل الى مستوى 60 بالسواحل الشماليه للبلاد. البحر يكون شديد الاضطراب بالشمال ومضطرب ببقيه المجالات البحريه. وان شاء الله مع عوده الشمس نتوقع ارتفاع طفيف في درجات الحراره. مواعيد الشروق والغروب اليوم الغد، شروق الشمس باذن الله يكون في الساعه 6:10، غروبه في الساعه 6:11. لمزيد من المعلومات والارشادات كالعاده تنجموا تزوروا الموقع الخاص بالمعهد الوطني للرصد الجوي www.meteo.tn، تبعثوا رسالات قصيره ولا اتصلوا برقم الموزع الصوتي 88 40 4 صفار. اوقات صلاه اليوم الغد: صلاه الصبح بدايه من 4:44، ظهر منتصف النهار و17 دقيقه، العصر في الساعه 3:35، صلاه المغرب في الساعه 6:11، وصلاه العشاء في الساعه 7:36. شكرا على حسن المتابعه والاهتمام، الى اللقاء.